لو سألتني عن أكتر مكان أحب أبقى فيه لو عشت في اسكندرية هقولك هنا في بحري. مكان اسمه بحري وهو فعلا بحري. الجدعنة والطيبة، التاريخ والعراقة، اسكندرية القديمة بكل الجمال اللي فيها. رحلتنا هتكون في بحري، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا النهاردة من على بحر اسكندرية البديع واحنا في المنشية التاريخية العريقة، وعلى شمالنا مجمع المحاكم، ورايحين على بحري في حي الجمرك، الحي الشعبي القديم في اسكندرية. زي ما حضراتكم شايفين الكورنيش في المكان هنا مميز جدا، ومن بعد المنشية الكورنيش بيبقى فاضي أغلب أوقات اليوم في الجزء ده. غريبة ان الحي زي ما هو اسمه بحري فهو بحري فعلا، وهتحس ان الجو في الجزء ده مميز فعلا. لو بتحب تصطاد سمك فالجزء ده من اسكندرية هيبقى مناسب ليك جدا. في اماكن كتير الناس بتحب تصطاد فيها زي المنطقة اللي جنب قلعة قايتباي مباشرة. كمان المنطقة هنا مشهورة بصيد السمك على سبيل المهنة. موجود هنا حلقة الاسماك في الانفوشي هنشوفها خلال رحلتنا. شكل الصيادين بقى سواء كان الهواة او المحترفين وهم رايحين كده لمنطقة قلعة قايتباي عشان يصطادوا شكل معروف جدا. منهم اللي شايل السنانير وفي اللي شايل شبك الصيد. يمكن الحي او حي الجمرك وحي بحري، الحي بيجمع كل الطبقات. هتلاقي بيوت الناس البسيطة والحواري والدروب والأزقة والترماي القديم قريبة وجنب قصور الأسرة العلوية. هتلاقي هنا ناس بتعوم وناس بتتمشى على البحر وناس قاعدة تشم هوا وناس بتاكل جيلاتي وناس بتصطاد، يعني حاجة آخر روقان. ويمكن الأسعار اللي موجودة في الجزء اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي مميزة جدا عن أي منطقة تانية في اسكندرية. يمكن الشاطئ اللي على يميننا دلوقتي هو شاطئ بحري المميز. وعايز أقول لكم إن شكل البحر هنا يعني جميل جدا. وزي ما قلت لكم انا بحب الجزء ده قوي من اسكندريه، وكل زياراتي في اسكندريه بحب اجي هنا فعلا. الغريب ورغم ان هنا حي شعبي من الدرجه الاولى، لكنك هتلاقي فيه انديه الصفوه والنخبه زي نادي اليخت والنادي البحري اليوناني ونادي الصيد ونادي الكشافه. هتلاقي كمان هنا في بحري هو يعتبر من اكتر الاماكن اللي لسه الناس محتفظه فيها بالعادات والتقاليد السكندريه الجميله. لما تيجي هنا في بحري لازم تزور قلعه قايتباي وتعدي على حلقه السمك في شارع راس التين وتصلي في المرسى والعباس وتاكل جيلاتي من عزه. وممكن تروح عند قصر راس التين. احنا بقى هننزل من العربية عشان نتفرج على المنظر البديع اللي موجود على يمنا. اتفرجوا بقى على جمال المنظر البديع اللي موجود قدامكم، وهو تجمع المراكب اللي موجودة هنا في حي بحري او حي الجمرك. طبعا المراكب دي ممكن تاخد منها مركب وتعمل رحلة جميلة جدا انت وعيلتك واصحابك وولادك وحبايبك، وبسعر رخيص جدا جوه بحر اسكندرية الرائع. هتستمتع بالرحلة دي جدا. احنا يعني ما زلنا بنتفرج على الجمال، وزي ما انتم شايفين الجزء اللي احنا فيه قدامنا هو الموقف بتاع الاتوبيس الاحمر اللي بدورين اللي بياخدك من هنا ويوصلك للمنتزه. رجعنا مرة تانية للعربية، وعايز اقول لكم ان بحري بيضم 4 اقسام، هم الانفوشي وراس التين والجمرك والمنشية. يعني اتفرجوا بقى على جمال وعظمة مصر، وزي ما بنقول في كل جولاتنا يعني قدر من الاهتمام بمناطق وشوارع وأحياء مصر هنبقى في حتة تانية خالص. يعني على يمنا دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين كده مسجد منار الإسلام، وفي حنطور من الحناطير اللي راكنة هنا واللي ممكن تستمتع برحلة جواها لما تيجي تزور اسكندرية. واحنا موجودين في ميدان قايتباي، وطبعا لو كملنا طريقنا على طول هنوصل لقلعة قايتباي اللي زرناها في رحلة اسكندرية السنة اللي فاتت، واتفرجنا عليها من جوه واتفرجنا على جمال شكل البحر من جوه قلعة قايتباي. استمتعنا بيها بشكل كبير. لكن احنا بقى دخلنا دلوقتي كده على شارع راس التين،
وعايز اقول لكم ان في كل حته في مصر هتلاقوا التاريخ معجون كده جوه الجغرافيا، مخلوطين جوه الناس الطيبين عشان يخلقوا الحاله اللي بتشوفوها في شوارع مدن مصر. بصراحه انا مستمتع جدا، واتمنى ان انتوا تكونوا مستمتعين معايا. على ايدينا اليمين دلوقتي حلقه اسماك الانفوشي، واللي يمكن عمرها اكتر من 200 سنه. بيجي ليها التجار من كل المحافظات، وزي ما انتوا شايفين كده الناس اللي بيبيعوا الاسماك منتشرين قدام الحلقه، وممكن تدخل جوه الحلقه هتلاقي فيها عدد كبير جدا من الناس. يمكن الحلقه دي تعتبر الاقدم والاشهر لبيع السمك، بيتعمل فيها مزاد كده يعني يمكن بيبدا الساعه 4 الفجر. كل طاوله سمك بيكون فيها من 20 ل 30 كيلو جرام. سعرها طبعا بيتغير حسب سعر اليوم. لما تيجي الحلقه هنا في الاغلب هتشتري بنظام الشروه، بتكون كميات قليله من انواع مختلفه من الاسماك. ممكن حظك يكون في مرجان، بربوني، جمبري، قاروص. احنا على يمنا دلوقتي قصر ثقافه الانفوشي، ولسه مكملين طريقنا في شارع راس التين. وعايز اقول لكم ان كلمه انفوشي دي جايه من اسم عيله ايطاليه كانت عايشه هنا وبتشتغل في صيد الاسماك من القوارب الكبيره، وكان اسمها انفوشي، والناس بعد كده حرفوا الاسم للانفوشي. يعني بما اننا موجودين طبعا على يمنا دلوقتي منطقه صناعه السفن اللي موجوده في بحري، في المنطقه اللي احنا بنتمشى فيها النهارده، وفي شارع راس التين. بما اننا في شارع راس التين فلازم احكي لكم عن المسمى ده جه منين. طبعا هو المسمى راجع لقصر راس التين، واللي بيعتبر من اقدم القصور الموجوده في مصر، واللي بيطل على البحر المتوسط مباشره. قصر راس التين يعني يمكن اهميته بترجع لانه القصر الوحيد اللي يمكن شهد وعاصر قيام أسرة محمد علي باشا، واللي استمرت في الحكم حوالي 150 سنة، وأكبر قصور اسكندرية. وهو برضو نفس القصر اللي شهد نهاية حكم الأسرة العلوية لما شهد خلع الملك فاروق ورحيله للمنفى في إيطاليا على ظهر يخت ملكي اسمه المحروسة من ميناء راس التين اللي احنا موجودين فيه دلوقتي. القصر ده يعني القصر بدأ محمد علي في بناه سنة 1834 عشان يضموا لقصور المحمودية وقصر إبراهيم باشا في اسكندرية. يمكن القصر مبني على الطراز الأوروبي واللي كان منتشر في اسكندرية في الوقت ده، عشان اسكندرية كانت فيها عدد كبير من الجاليات الأجنبية. كان على شمالنا دلوقتي حلواني الشيخ وفيق اللي هو بتاع الرز واللبن وبتاع منتجات الألبان المختلفة والآيس كريم. رائع جدا ومحل من المحلات الجميلة واللي أسعاره مميزة جدا. ممكن تيجي وتجربه لما تيجي في رحلتك في اسكندرية. يعني المنطقة في الأصل هنا متسمية راس التين عشان كانت مليانة بأشجار التين بشكل كبير، وقصر راس التين فضل هو المقر الصيفي لحكام مصر على مر العصور. دخلنا كده بقى شمال وماشيين كده على يعني مسار الترماي اسكندرية القديم الجميل، وعلى يمنا حديقة راس التين، واحنا موجودين في شارع ميدان ابراهيم الاول. وزي ما انتم شايفين في عدد كبير من الشوارع متسمي على اسماء الاسرة العلوية او اسماء اولاد محمد علي. زي ما انتم شايفين في موقف للاتوبيسات هو موجود على يمنا دلوقتي، واحنا على يمنا كمان مقابر الانفوشي اللي موجودة في المنطقة اللي احنا ماشيين فيها دلوقتي، وقدامنا مدرسة راس التين الثانوية بنين. وما زلنا ماشيين على قضبان الترماي وبنلف كده، وبقينا موجودين في شارع مسجد تربانة. وعلى يمنا مدرسة قاسم أمين الإعدادية للبنات. ولسه بنتمشى في عمق اسكندرية القديمة. لكن واحنا موجودين في شارع راس التين كان متفرع منه شارع اسمه محمد كريم، قريب كده من ميدان قلعة قايتباي. كان السيد محمد كريم ده كان حاكم اسكندرية أيام الحملة الفرنسوية، وكان ليه دور كبير في المقاومة الشعبية ضد الاحتلال الفرنساوي. فضل يقاوم ويجاهد لغاية ما أعدمه نابليون في ميدان القلعة، أو اللي كان اسمها ميدان الرميلة، ودلوقتي اسمه ميدان صلاح الدين. احنا لسه بنتمشى وبنتفرج على شكل اسكندرية القديمة، واللي انا اعتقد ان عدد كبير جدا من الناس اللي بيتفرجوا معايا على الحلقة ما شافوش الشوارع الجانبية او الشوارع الفرعية دي قبل كده. الشوارع اللي ساكن فيها اهلنا في المناطق الشعبية القديمة جدا في اسكندرية، واللي بترجع لعشرات او مئات السنين ولسه عايشه لغايه دلوقتي. واتمنى ان البيوت دي يحصل لها عمليات تطوير وتبقى المناطق بالاشكال القديمه بتاعتها، ولكن يتعمل لها عمليات تطوير
ويبقى فيها قدر من الشكل الاكثر حضاريه. احنا هنسرع بس الفيديو لان الاتوبيس اللي قدامنا دلوقتي ده يمكن خد وقت طويل جدا، لكن انا سرعت الفيديو عشان ندخل من بعض الشوارع الجانبيه اللي موجوده هنا ونخرج مره تانية على شارع راس التين في رحله رجوعنا لقلعه قايتباي. نرجع نتكلم عن قصر راس التين، واللي عايز اقول لكم ان هو اعيد بناؤه بشكل حديث في عصر الملك فؤاد عشان بقى يتماشى مع روح العصر الحديث على ايد مهندس ايطالي تكلف وقتها يمكن 400 الف جنيه، ويعني اصبح شبه كده قصر عابدين. احنا دخلنا كده من شارع صقر باشا اللي هيرجعنا مره تانية على شارع راس التين. زي ما انتم شايفين هو شارع شعبي بشكل كامل، موجود فيه محلات للخضروات والفواكه، موجود فيه افران للعيش، موجود فيه سوبر ماركتات على كل لون، موجود فيه عدد كبير من القهاوي الشعبية. سرعت برضو الصورة عشان نرجع مرة تانية لشارع راس التين واللي هنخرج له من شارع صقر باشا. يمكن زي ما انتم شايفين لسه في بواقي كده لزينة رمضان ما زالت موجودة هنا، يمكن بتفضل موجودة لرمضان اللي جاي، وكل سنة وحضراتكم طيبين بشكل عام. احنا لسه هنخرج زي ما قلت لكم على شارع صقر باشا، وهيبقى قدامنا مباشرة كده شاطئ راس التين، وهندخل على شريطة رماي كده وهنتمشى في منطقة بحري الجميلة واللي بنزورها النهاردة، واللي أنا زي ما قلت لكم بستمتع بزيارتها بشكل كبير خلال رحلاتي جوه اسكندرية. بحاول طبعا في كل الرحلات ان انا امزج لكم عدد من الشوارع الجانبيه مع عدد من الشوارع الرئيسيه، مع عدد من المناطق الشعبيه والمناطق الراقيه، بحيث ان انت تكون فكره عامه عن مدينه اسكندريه. وزي ما البحر موجود على شمالنا دلوقتي، عايز اقول لكم وانت على البحر ما تفكرش الا انك تستمتع بالهواء النقي ومنظر البحر الممتع. ولو معاك ولادك فكر بس انك تاخد بالك منهم وتخليهم يستمتعوا بالبحر او تلعب معاهم على الرملة. يمكن كلنا بنحب الطيارة الورق اللي حكايتها حكاية، بتفهمش ليه كلنا بنحب نلعب بيها سواء صغيرين او كبار. يعني حاجة كده فعلا مبهجة. سلام بقى لو لما بتقع وبتحاول ان انت تجري وتشدها في كل اتجاه عشان ما تقعش، ولو وقعت يبقى يعني شكرا، يعني خيوطها بتلف حوالين سور او شمسية، وكل سنة وانت طيب. لكن هتلاقي نفسك بتجري زي المسحور وبتروح تشتري واحدة تانية تلعب بيها في اليوم اللي بعديه. الحاجات الجميلة على البحر انت بتلعب مع ولادك على الرملة، ان انت تحفر حفرة كده كبيرة لغاية ما توصل لمية البحر تحت الرملة، بيبقى شيء برضو مبهج وممتع جدا. الحاجات الصغيرة دي اللي انا بقولها يمكن حاجات بسيطة ومش مكلفة خالص، لكن بتحطك في مود تاني خالص وبتنسى بيه الحياة العصرية وبترجع بيه سنين كتيرة لورا، لما كانت الحياة هادية ومريحة وما فيهاش أي تعقيدات، وكانت موجودة وسط ناسنا الجميلة جدا واللي عايشين في أحياء اسكندرية القديمة، واللي بنزور حي منها النهاردة وهو حي بحري اللي فيه الأنفوشي وراس التين وقلعة قايتباي والمرسي أبو العباس. هنسيب بقى شارع راس التين اللي احنا فيه دلوقتي بعد ما نلف يمين واحنا راجعين كده مرة تانية في اتجاه قلعة قايتباي عشان نزور القلعة من قريب. احنا دلوقتي بقى في حدود قلعة قايتباي المشهورة جدا، اللي يمكن كتير من الناس متخيلين ان دي القلعة الوحيدة لقايتباي. الحقيقة ان في قلعة تاني ليه في رشيد. القلعة هنا اتبنت فوق عجيبة من عجائب الدنيا القديمة، وهي منارة اسكندرية اللي اتهدت في زلزال رهيب من 700 سنة تقريبا. القلعة يمكن تعتبر من أهم الآثار في مصر واسكندرية. الهدف من بناها زي ما حضراتكم شايفين ان هي تكون حماية وتحصين للمدينة ضد اي هجمات، وكانت حصن دفاعي وقت السلطان قنصوة الغوري وكان مهتم بيها جدا. يمكن فنار او منارة اسكندرية اللي كانت موجودة مكان القلعة هنا اتعملت في عهد بطليموس الثاني، وارتفاعها يمكن كان 120 متر. وفي اعتقاد ان الحجارة المستخدمة في بنى القلعة اللي كنا لسه شايفينها هي مبنية من بقايا احجار الفنار القديم، والجزء اللي احنا موجودين فيه اسمه شبه جزيرة فاروس. طبعا زي ما قلت لكم كان لينا رحلة جوه القلعة اتفرجنا عليها بشكل كبير. في القرن العشرين طبعا انتقل بقى دور القلعة من الدور الدفاعي للدور الأثري والدور السياحي.
عايز اقول لكم ان للاسف القلعه كان حصل لها تصدع في نهايه القرن ال19 لما تعرضت لقصف يعني مدمر من الاسطول الانجليزي لمصر سنه 1882، وبعديها تم اهمالها فتره طويله لغايه ما تم ترميمها. يعني بتلاقوا مجموعه كبيره من المراكب اللي الناس بتستمتع بيها، وبالذات للي بيحبوا التصوير، الصور والفيديوهات هتبقى تحفه فعلا. منظر اسكندريه من فوق القلعه شيء مبهر، خاصه الجزء يمكن اللي فيه المراكب في بحر اللي اتفرجنا عليه من شويه صغيرين. كمان هنا موجود فيه مجموعه كده من الفرشات اللي بتبيع حاجات كتيره جدا، اشاربات حريمي واكسسوارات حريمي ومجموعه من لعب الاطفال. برضو ممكن تشتري منها تذكارات كده لزيارتك في نطاق قلعة قايتباي، وموجود فيه متحف للأحياء البحرية. ويعني ممكن زي ما قلت لك في نطاق القلعة هنا تركب مركب، وموجود اهو زي ما انتم شايفين كده نادي اليخت المصري اللي موجود في منطقة بحري في اسكندرية. وزي ما انتم شايفين كده قدامكم جيلاتي عزة المشهور جدا في اسكندرية. رجعنا تاني لكورنيش اسكندرية، ولسه بنتمشى جوه منطقة بحري، وزي ما انتم شايفين كده انتشار الحناطير في المنطقة اللي احنا ماشيين فيها، لانك بالفعل وانت راكب الحنطور هنا هتستمتع بيه جدا، وهتكون رحلة جميلة جدا. وزي ما انتم شايفين الشارع اللي جاي يمين ده هو اللي راكن فيه الاتوبيس الاحمر اللي ممكن ياخدك من هنا من بحري وتتمشى بيه على كل شواطئ اسكندرية وكل كورنيش اسكندرية وبحر اسكندرية كله من هنا من بحري لغاية ما توصل للمنتزه. ممكن برضو بعد ما تنزل من الاتوبيس، وانا يعني بقترح عليكم رحلة كده، تيجي هنا بحري تركن عربيتك وبعدين تركب الاتوبيس او طبعا حتى ممكن تيجي بالميكروباص، او يعني الميكروباصات هي زي ما انتم شايفين منتشرة هنا، وبعدين تركب الاتوبيس الاحمر ده اللي بدورين وتوصل بيه لغاية المنتزه، وتدخل بقى المنتزه تتفسح فيه. لانه زي ما قلت لكم المنتزه اصبح يعني غير مسموح بدخول العربيه وتتمشى بيها جوه المنتزه. انت ممكن تخش بالعربيه، لكن موجود في جوه المنتزه كده جراج تركن فيه العربيه. فاقترح عليك تاخد الاتوبيس ده، تاخد بيه رحله جميله جدا، وتنزل عند المنتزه وتدخل تتفسح جوه المنتزه وتتفرج عليه، وبعدين تخرج مره تانية وتاخد الاتوبيس في الاتجاه اللي راجع مره تانية لمنطقه بحري. لو كنت راكب مواصلات هتنزل بقى في الجزء اللي يعجبك، ولو كنت راكب عربيتك هتنزل عشان تاخد عربيتك مرة تانية. احنا دخلنا كده من شارع كورنيش اسكندرية، وبقى قدامنا واحد من معالم بحري والمعالم اسكندرية كلها، وهو مسجد سيدي المرسي ابو العباس، تحفة معمارية جميلة ويعتبر من اجمل مساجد العالم. شيء معتاد بقى انك تلاقي ناس بيقولوا المرسي ابو العباس في اسكندرية، لان اهل اسكندرية وطول زمن يعني بعيد مرتبطين بالشيخ أبو العباس المرسي اللي جه لمصر سنة 1244 واستقر فيها وفي اسكندرية تحديدا، وكان بينشر العلوم الدينية والدنيوية بين الناس، وكان واحد من أهم علماء الدين، وكان من رجال الصوفية في سلسلة الطريقة الشاذلية. زي ما انتم شايفين في مجموعة من ألعاب أو مراجيح الأطفال المنتشرة في نطاق مسجد سيدي المرسي أبو العباس، وإحنا بقينا موجودين في شارع محمد كريم وفي عمق اسكندرية القديمة، ولسه بنتفسح ونتمشى. ويمكن سرعت الصورة شوية عشان نخرج مرة تانية على كورنيش اسكندرية وننهي هناك رحلتنا النهاردة. عايز اقول لكم المسجد المرسي ابو العباس من اهم المزارات الاسلامية، والمسجد يعني يعتبر على البحر في حي الجمرك. الشيخ المرسي ابو العباس اتوفى سنة 1281، وسنة 1934 بقى المسجد حصل له طفرة معمارية لما أمر الملك فؤاد الأول إنه يعمل ميدان للمساجد بيضم جنبه مسجد الإمام البوصيري وشيخ ياقوت العرش. والمسجد يعتبر على الطراز الأندلسي، يعني جميل جدا من الداخل والخارج، ويمكن قبة المسجد تعتبر هي أجمل قبة المسجد في مصر. زي ما انتم شايفين انا رجعت تاني وبلف كده، ويمكن حاسبكم في نهاية رحلتي النهاردة، لكن انا هرجع مرة تانية وهتمشى براحتي كده بقى، واستمتع بجمال اسكندرية القديمة وجمال العمارات الجميلة وجمال النخيل اللي مالي المنطقة هنا في بحري في اسكندرية. اتمنى ان رحلتي اللي كانت في حي من اقدم احياء اسكندرية وهو حي الجمرك او بحري
البحري زي ما بنحب نقول. اتمنى ان هي تكون عجبتكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.